Partie تاعنا samedi contre l'USMA تكون partie صعيبه. نطلبوا les supporters تاعنا باش يجوا بقوة ويساندونا حتى الدقيقة الاخرى، parce que رانا بحاجة ليهم، surtout ال partie هذا. نعرفوا واش صرا العام اللي فات، باش نمدوا صوره مليحة للمولوديه. مولوديه d'Alger FAN ان شاء الله كما نقولوا تواصل المسيرة تاعها هذه، ونشكر بزاف الانصار تاعنا. يعطيك الصحه، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، يعطيكم الصحة، ان شاء الله نتمنى الاستمرارية لهذه، وان شاء الله نتكلموا على المقابلة نتاع غدا. ان شاء الله تكون ان شاء الله مصيرية لينا، لان عندنا كما نقولوا عندنا 4 victoires، لازم نكونفيرمو مع l'USMA اللي الماتش هذا مش تاع الوحده، تاع les supporters، من النكسه تاع la finale. ان شاء الله نكونوا في المستوى ونهدي الفوز الانصار، ونشكر كثير la page تاع مولوديه Alger FAN اللي راهي تقوم في عمل مليح، وان شاء الله نتمنوا الاستمرارية والخير ليها ان شاء الله. ان شاء الله، يعطيك الصحه، بارك الله. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. رانا مع la page مولودية d'Alger FAN. خويا نوجه نداء، ان شاء الله les supporters يجيو بقوه، وان شاء الله نفرحوهم، وهذا ديربي عرس كروي، ان شاء الله نكونوا محضرين bien باش نفرحوا الشعب تاعنا اللي يستنى فينا ان شاء الله. يعطيك الصحه. بارك الله. Très bien.